طبعا على طاري الأفلام، أعلن صندوق البحر الأحمر السينمائي السعودي دعمه لفيلم فلسطين 36 واللي راح يعرض لأول مرة في مهرجان تورنتو السينمائي الدولي. الفيلم يتكلم عن بداية القضية الفلسطينية والتغيير اللي صار في التركيبة السكانية في المنطقة. طبعا هذا مو أول دعم من الصندوق لهالقضية، لأن قبل فترة دعم فيلم فرحة اللي كان يحكي عن نكبة 1948.